الراس ديالك. انا راه بارك في السياره، كنحس بالطوموبيل كداكشي كان في الاول خفيف شويه، كيبان لي داكشي ما بقاش خفيف. وليت كندور وجهي كنشوف واش شي واحد كيزعزع في الطوموبيل. واحد الوقت بان لي الغوات، صافي وانا نعرف القضية حامضه. صافي انا وقفت وسط الطريق، انا ما تعرفش شنو كاين. الناس الله يخليكم ديال المدينة القديمه، سكان المدينة القديمة في جميع المدن المغربيه، يعني كتكون ثقيلة طاحت كامله. حنا عافاكم الناس اللي مشاهدين هذا المباشر، عطوني عافاكم المدن اللي حسيتوا فيها بالزلزال. انا راه بارك في السياره، باش بارك في السيارة واقف، كنحس بالطوموبيل كتلعب، كنقول ياك ماشي واحد من ورايا كيزعزع في الطوموبيل، شاد فيا ولا كيضحك معايا. حتى واحد الوقت كنسمع الناس كيغوتوا خارجين من القهوه، كلشي هربان، كلشي مخلوع. تما عرفت بان كاين شي حاجة ماشي هي هذيك. الناس راه كلهم خارجين دابا. بالاخص انا كنتمنى من الناس اللي كيشاهدوا المباشر، الناس اللي ساكنين في المدينة القديمه، حاولوا عافاكم تخرجوا للشارع، بعدوا من الازقه. الناس ديال المدينة القديمه، المنازل الايله للسقوط، حاولوا تخرجوا، ما تباتوش في الدار ديالكم، لان ما غاديش نعرفوا شنو غيقدر يكون. المدينة القديمة هي اللي كنحكر عليها. الناس اللي ساكنين في المنازل الايله للسقوط والمنازل القديمه، حاولوا عافاكم تخرجوا من المنازل ديالكم باش نتجنبوا شي حاجة اللي ربي مكتب علينا. والحمد لله، نتمناو الخير ونتمناو ان البلاد ديالنا ما تصيب حتى شي حاجه. عطونا المدن. انا واحد الاخ تواصل معايا قال لي برشيد، قال لي برشيد فيها زلزال. واش وصلنا لدرجة الزلزال ولا فقط هزه ارضيه؟ الزمامرة ضربه بقوه، مراكش كذلك. زيد زيد زيد، تاملالت، عثمان، زيد في عطونا المدن عفاكم. كازا، كازا bien sûr فيها، الرباط كذلك فيها، حتى درب السلطان كلشي خارج برا. درب السلطان، انا شوف كنحكر درب السلطان، المدينة القديمه، المدن العتيقه، المدن اللي فيها البنايات قدام، حاولوا عفاكم تخرجوا من المنازل ديالكم، لان المنازل اصلا ديالكم ما غتحملش شي هزه ارضيه. شوفوا الناس كي خارجين، راه كلشي خارجه. بلاتي باش نبين لكم، ها انتم شوف. هاد الناس واقفين مساكن هنايا، شوف ها انتم. بن سليمان، سيدي رحال، اذا هادو كاملين. شوفوا الناس كلهم خارجين دابا هنايا في الجناب، حيت ما عنديش كيفاش للجميع. ما بغينا حتى شي واحد يتصاب، ما بغينا حتى شي حاجة توقع للبلاد ديالنا، ولكن الا قدر ربي، قدر الله ما شاء فعل. ما غاديش شوفوا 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 الناس كيف خارجين. فحاولوا تسالوا في العائلات ديالكم، لان كيف قلت لكم الهزة كانت قوية. انا تواصلت مع العائلة ديالي، اول الناس اللي خاصني نسال فيهم. قنيطره كذلك، لان حتى الرباط حتى هي فيها هزه ارضية. شوفوا الناس مساكن في خارجين. شوف الجزائر وهران ضربات درك شي واحد، نتمناو لكم السلامة انتم. بوزنيقه المغرب حسينا بالهزه في وزان، الفقيه بن صالح، هادو كاملين مدن. بوجو بوسو، الحسيمه كذلك. الله الله، اذا هزه ارضية.